السلام عليكم. هلا خويا، ريح، ما تمس حتى حاجة، حاجة ما تمسها، ريح ليه سقمره. انت راك هنا؟ مولاي، مانيش مولاي. شكون مولاي؟ واش راكم هذا مولاي؟ طوماط شحال؟ السلام عليكم. تمس والو هو؟ واش خويا لاباس؟ شحال دار البنان تعيش؟ ريح ما درنا 2 كيلو تعيش. تمس والو قلت لك. اروح انا هو معاك. قلت لك سقم روحك، اقعد هنا، اقعد لي، اقعد هنا، اقعد هنا. يا حيبلني انا المخلوق هذا، راه يبلني. عمي قلت لك خاتي ورقة دي هافي هافي. ريح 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 ريح، دوك نشريو. زيد هادي، هاك زيد هادي. ها يا l'assuré، ريح بلاصتك، ريح بلاصتك. الو ها زيد لي هذاك، اصبر تشوف 81. هاك زيد هذا. يا عباك شحال خطره نقول نخرجك ونندم على بالك. يوسف انا فات الشيخ. يا هاي هاي هاتهم شدوا لها درك. خلاص روح للدار، روح للدار دوك نجي. خلي بالك، خلي هات شوف، اعطي القش، اعطي القش برك، اعطي القش، هات القش برك، هات القش، اعطي له يوصلوا الدار، اعطي له يوصلوا الدار، اعطي له. استنى برك، هات القش، هو يعرف الدار. هات القش برك. خدي خيره. اطلق اطلق. ليه؟ اطلق برك، اطلق. ليه؟ هضر معاه. ريح، كي نقول لك هز، ريح ريح بلاصتك. لا حول ولا قوة. انت عمو، تعمو نحيد. هات قرعه الاولى، هات قرعه الاولى. راح يخرجني من عقلي هذا على بالك، والله غير راح يخرجني من عقلي. 307,000. bon وهذه شحال دارت؟ 25 كيلو. دير لي نص كيلو منها. عمو قال خلصني، ريحنا ريحنا. نخلصك واش بيه؟ راح ناكلك يا صديقي، واش بيك؟ اسمع حبيبنا، واش بيك؟ ما فهمتش انا. انت خايفين نهربوا عليك ولا كيفاه؟ كي لقيت طفل مريض خايفين نهربوا عليك ولا كيفاه؟ لا لا حاشا. ايوا كيفاش مالا؟ رانا ساكنين هنا خويا، ما تكسرش كاع راسك. اش بيك؟ تقلق في روحك وكذا. قاريني راه يزيد الاخر ونخلصك. ايوا سبحان الله سيدي. هو non صديقي، حنا ولاد فاميليا محترمين، فهمتني؟ ايه تخرج من هنا الزين، اخرج من هنا، يعطيك مصروف، اعطيني شنو. راه الزين. الباباي اسمح لي، اسمح لي. هاد القضية ديرهم في sachet كبيرة. ريح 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 ريح، درنا كلش في sachet كبيرة الله يحفظك. اعطيني الساشيات انا. دوك نعطيك الدراهم وش بيك؟ خلصني علي. ها دراهم، عطينا دراهم. تا واش دراهم؟ خلصنا ومن بعد تو نخلصكم اصاحبي. اصبر اصبر اصبر. واش عندنا؟ واش درنا؟ واش درنا؟ خال دروا. ها بابايا شو ندير؟ راح نمركي واش بطلت ما نبيعش. عندك دراهم ما عندكش؟ اصبر نمركي برك. هدي دي شنو البواب كارتو يدير بالبواب هذا وسراق هذا. هدي دي برك. اصبر اصبر. هدي ما نبيعش ما نبيعش. اصبر نمركي السلعة اللي واش ما ندير؟ نبيعلكش. انا ما نبيعلكش. سراق وسراق. واش سراق هذا؟ خسر عليك اخويا، هنا ماناش ولاد الحرام هنايا. اصبر دوك نخلصك يا حبيبي. ما نبيعلكش يا سيدي. نمركي السلعة برك واش دير؟ هدي ما نبيعلكش اخويا. انا ما نبيعلكش. روح روح تروح ربي. بصح بدراهم يا خويا واش بيه؟ يا خويا ما نبيعلكش، نبعث هكا ما نبيعلكش، من عند ربي ما نبيعلكش. انا ما ارتحتليش ولا كيفاه؟ لا لا ما نبيعلكش، ما تحوش عمي. ما نبيعلكش. روح روح تروح روح. بركة بركة ما تماش بركة. تروح روح. ها كاين خضرة لقدام. معليش اخويا عجبنا وجهك تشري. يا ودي ما تعجبكش روح اخويا، ما نبيعلكش يا سيدي. انا ما نبيعلكش. علاش مقلق انت؟ ما نبيعلكش اخويا، ما نبيعلكش. طيع لي في السلعة ومنا وكذا، وقلت لك الصوار تقصر بيا ومنا. راه نخلصك. انا كوسطو ما نبيعلكش. راح نمركي لك ال bon صاحبي واش بيك؟ علاه؟ يا ودي ما نبيعلكش، اديه الله يسترك وروح. اصبر شحال ما نبيعلكش بطلت. شحال اليوم في الشهر؟ نرجع. بصح علاش راك تقلق هكا واش بيك؟ ما كاين والو. سلعتي طيحت السي ما نبيعلكش. مريض السيد صاحبي مريض. ربي سال عنه سيدي، ما نبيعلكش سيدي، نبيعلك سي في ذراعه. ما نبيعلكش سي في ذراعه اخويا. انا هكا خبطت لي فيها راسي. روح روح تروح روح روح تروح الله يسترك روح. حبيبنا عطينا السلعة. ما نعطيكش السلعة. كيفاش دوك انا شقينا عندك لهنايا وما تعطينا لا سلعه لا والو؟ يا خويا ما نبيعلكش. انا نبحث لي نشري عليك انت. لا لا ما نبيعلكش. عجبني وجهك اخويا. الله يسترك. اسمع قال لك ما نبيعلكش ما نبيعلكش. ما كثرش الهضرة. ما نبيعلكش من الاخر. ياك مطولها. كيف علاه مطولها؟ تقرا تركم تقرا. تروح تروح. انا زدت السلعة. تروح تروح. انا زدت السلعة. تروح تروح تروح. روح ديما. تروح ما تروحش. تروح ما تروحش. ليش العنف اصديقي؟ لا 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 عادي. ماشي قضية عنف ولا حاجة. اسمع انايا يا خا بدراهمنا صديقي. معليش بدراهمنا. او ربي يحفظك. او كاين خضر لا كاين خضر قدام ما نبيعلكش. خلاص روح تروح. روح دي ربي الله يسترك روح. روح. سما وزناها هكاك؟ لا لا سماك بالا قلت لك 207,000 وكساع قلت لك لا 307,000. انت ماكش مواطن معايا، قلت لك 207,000 وكساع قلت لك 307,000. اي خلص. لا ديرها في راسك مليح. نخلص normal وين المشكل؟ مش خطيرة. روح ديرها هذيك روح. روح. شحال اليوم في الشهر؟ روح روح روح. يا روح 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 ما تودي. مخلوق روح روح تروح. روح معليش اروح يا صديقي انا نهضروا هضره برك. Bon معليش هو يا ودي سبحان الله رانا خاوه. اوقف هنا اوقف هنا. بينا وصلينا عليه الصلاة والسلام. عليه الصلاة والسلام خويا. واش من ولاية احنا برك؟ ولاية دور هكا. رانا في ولاية هنايا. واش المنطقة exacte؟ ولاد عدي. ربي يبارك ما شاء الله خير الناس ربي يحفظكم. احنا قناة البلاد رانا جينا درنا الكاميرا الخفية الى مولاي. يا مولاي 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 الناس راهي تشوفك في رمضان، قول لهم صحة فطوركم وصحة رمضانكم وما تزعبوش علينا. ها هي الكاميرا وهذا قول صحة فطوركم وصحة رمضانكم. صحة رمضانكم وما تزعفوش علينا. ما تزعفوش علينا وصايي. وانت اخويا هاي ريح مولاي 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 خلاص اخويا خلاص. هيا قول لهم كلمة. صحة فطوركم وصحة رمضانكم. مرحبا بكم عندنا. اعطيني حبة خويا اعطيني حبة.